وقيت فطور توا يا بابا يا بابا. الحمد لله كي قد مت بالجوع. كي ما تعرفش تقمر عليه تفلم بالله. بالله عندي سؤال يا اخي، علاه الذبانه اي حاجة تحطوا عليها تبدو تعملوا هكا؟ تتقلق انت؟ شنو ذي شنو؟ نغسلوا في الصابون. في بالك لي انتم اكثر حاجة مقلقة في الحياة. هاي هاي. كي نشدك راك غلبت علي. ما عندك ما تعمل لي، ما عندك ما تعمل لي. اي هذه باش نهبط وحاول تستطيع ترى. هيا وريني ايش عندك تعمل. لا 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 لا، ما عندك ما تعمل لي، ما عندك ما تعمل لي. هاني جيتك اي، هاني جيتك اي، هاني لنا، هاني لنا. يا غدار وقتها شريتها.